Bonjour à tous, السلام عليكم. Donc bon, درنا لكم هاد la petite vidéo، درتها لكم شخصيا parce que j'ai vu que ça s'imposait. اولا je vous remercie، نقول لكم كاع يعطيكم الصحه اللي participaw honnêtement، bien sûr ال concours هذا واللي فاتوا واللي sont fans واللي يتبعونا في لحلو Industrie، نشكروهم بالبزاف وان شاء الله نكونوا في المستوى pour vous servir au mieux ان شاء الله، toujours en termes de service ولا de produit كلش. حنا نهضروا على un point qui est assez important، assez triste، يعني اللي خلاني ندير لكم la vidéo هذه هي كثره من جانب تاع la fraude. Donc bon، نتفاهموا على حاجه، le concours هذا وعلاش درناه اصلا، يعني في la base وعلاش درنا هذا ال concours؟ هذا ال concours هذا كيما اللي سبقوا كيما اللي راهم جايين، درناهم ان شاء الله pour donner un peu de gaieté la communauté، pour partager une passion هذه تاع ال jeu. نديروا منافسه هكذا، الناس participe يعني بلا les contraintes هذوك تاع لازم له équipe، لازم يروح ال tournoi، لازم كذا، tranquillement chez lui عنده une petite option، يعني باش نفرحوه ان شاء الله، يواسي des trucs، ي partage des actions معنا، ي partage des commentaires وهي رايحه. C'est tout ça dans une bonne ambiance، une ambiance saine. ما لازمش هذا الشيء نشوهوه كيما رانا نديرو دوك. Certains، الحمد لله ماشي الاغلبيه، c'est une minorité على كل حال، يشوهوه دوك ويدخلوا للجانب واحد اخر اللي هي la fraude. Donc il faut pas دوك تحسوا روحكم بلي راكو super intelligents، واحد ما يمرق لكم وكذا. Non، هذا الكلام لله جماعه، ما كاين والو. دوك تحوسوا دوك la fraude، حنا على بالنا، شوفوا بفضل الله على بالنا les fraudeurs كيفاش دار، على بالنا les voteurs fraude وين راهم، les adresses IP تاعكم، عندنا ال profil تاع الناس اللي votaw، ال profil تاعكم، كلش راه répertorié عندنا. واش ما ال domaine تاعنا هذا ما parachutinاش. Donc حنا ماناش هنا باش نديرو فضايح. Donc انا je suis contre، donc ما نبداش نجبد لكم الاسامي تاع chaque participant اللي frauda ونفضحوه وكذا، ماشي هذا هو المهمه تاع هذا ال message. المهمه تاع هذا ال message باش الناس اللي راهي ناويه ت frauder تحبس، parce que ما عندك aucune chance باش تربح، ça sert à rien. ما تضيعش وقتك وما تضيع لناش وقتنا وما تضيعش وقت الناس اللي راهي حابه vraiment participer. الله يجازيك، parce que ça sert à rien. دوك انا لو كان يديروا هذه النوع من الحسد، il faut arrêter ça، parce que علاش؟ دوك لو كان نديروا par exemple يقولوا لنا بلي كاين compétition تاع menuiserie، يديروا لازم دير طابله محترفه شابه، انا واحد ما participيش، ما ندخلش، ما نروحش ال concours هذاك، parce que خاطيني، ماشي ال domaine تاعي، ما نحبو، ما نحن ندير فيه منتوج bien ما والو، ما ن participerيش وخلاص. نشوف الناس تربح، الله يبارك، نفرح لهم، ما شاء الله، ربي يزيد لهم، وراه المشكل؟ لا لا، لازم ندخل ن participer ون tricher ونشوه كاع هذاك ال concours. Non، لا لا، حبسوا. الانسان يغلط، c'est pas un problème، mais il faut دوك الانسان يعاود يراجع نفسه، ما تقعدوش على هذا المنوال. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، الناس اللي الله غالب ودارت la fraude، لازم تعرفوا باللي même تعاودوا ديروا un post clean، حنا on va pas le prendre en considération، خلاص. C'est-à-dire اللي nous a trahi une fois، c'est bon. ولا كان كاين ناس elle a commis la fraude وحبت يعني تفسير فيها ويحب يعني une preuve باللي frauda وكذا، ماشي مشكل، يبعث لنا message par email و répondيو له، يبعثها service.commercial، ما يهمش، ils vont l'orienter لل mail اللي يلزم و répondيو له، on va lui donner un screenshot s'il faut تاع la preuve تاع la fraude تاعو، si vraiment il le faut. هذا ما كان. Sinon pour le reste تاع la communauté، الناس، انا je vous encourage ان شاء الله تكونوا honnêtes. انا الامنيه تاعي الكبيره كامل انه نشوفكم كاع honnêtes وكاع تفرحوا لبعضكم بعض، ماشي هذا دوك ي frauder على هذا وهذا يواسي على هذا. C'est au contraire، انا je refuse de croire بلي la communauté ديالي فيها بزاف les fraudeurs. Non، toujours je pars du principe بلي كاين اقليه ان شاء الله، وان شاء الله تقعد هكذا وتولي ما خير. ويعطيكم الصحه pour la confiance و la prochaine ان شاء الله.